السلام عليكم، دايرين اخباركم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نصلوا على حبيب نبينا صلى الله وسلم، بارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه الطاهرين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسماء العليم. ان شاء الله اليوم غندير لكم واحد الكيكه راني فايته دايرها في اليوتيوب، حطاها في اليوتيوب عندي، ودابا غادي نعاودها لكم. بغيتكم تشاركوها معايا. ها عندي هنايا زلافه ديال السميده رقيقه، زلافه ديال السكر حبيبات، زلافه ديال الكوك ماركة مزيانه من الدم، 3 د البيضات، 3 الا كانوا 2 كبار بركة، زلافه ديال الزيت، 2 ياغوت ديال vanille، معلقه صغيرة ديال فانيلا، وجوج خمارات. والكريمه راه غنديرو كاس ديال الماء، كاس ديال السكر، صفر بيضة، والحامض، ونص لتر ديال الحليب، وجوج معالق ديال النشا. يلا ان شاء الله نتوكلوا على الله. بسم الله. كنخلطوا كلشي في دقه واحدة. بسم الله. ديال النكهة الفاني، وندير 2 خمارات، 2 خمارات. كنخلطو كلشي، هادي كيتخلط كلشي. نديرو 2 دانونات، نخلطو. خلطناها. غادي نديرو الكريمة، غنديرو crème pâtissière ان شاء الله. غنديرو فيها نص لتر ديال الحليب. هادو المقادير ديال ال sirop باش غادي نسقيو به الكيكه ديالنا. عندنا كاس ديال الماء وكاس ديال السكر ما عامرينش، وحامض مقطع، وكاس غادي نديروهم فوق البوطه. وهنايا درنا نص لتر ديال الحليب، وغنديرو صفر بيضة، ها هي صفر بيضة، نديرو 2 معالق ديال النشا ونحطوها فوق النار حتى تقال. وانا معاكم. ها هي شوفوا كيتقالت. زدت معاها واحد ال flan ديال الكراميل، ال flan ديال الكراميل واحد. هانتوما شوفوا كي جات. دابا انا غادي نبدا نفرشها هنايا ان شاء الله. ندير الفريشه الاولى، ندير الفريشه هنايا. نفرشها كاملة وانا معاكم. دابا انا غادي ندير هاد الكريمة. نديرها هنا كلها، غادي نطلقها باش غنزيد عليها هذا ان شاء الله وغندخلها للفران. دابا درت ليها الكريمة، غادي دابا نغطيها بهاد ملي غنغطيها كاملة غندخلها للفران تبقى الاخرى. دابا انا درتها في القالب، ضروري ديروها في هذا القالب اللي كيتحل وكيتسد، كيتحل وتيتسد. دابا انا طبقتها، درت الطبقة الاولى والثانية درت فيها الكريمة، والثانية وكملت عليها بالطبقه اللي بقات. ودابا غادي ندخلها للفران، ملي غتوجد ان شاء الله انا معاكم. هي وجدات، دابا غادي نسقيها بهذا السيروم حدها سخونة. خليها تبرد ان شاء الله وندير لها تزيين. ها الكيكه ديالي شوفوا كي جات، جات غزاله، جربوها راه كتحمق ولذيذه، ما نعاودش لكم والله العظيم، غير جربوها وتشوفوا الذ ما يكون. وشكرا، الى يوم اخر ان شاء الله. زوقتها باللوز effilé وزوقتها بالشوكولاته ودرت عليها شوية ديال الكوك. يلا والسلام عليكم.